في ناس يريدون انا ممكن اجيب لهم افكار الناس. ايوه انا اريد. بس وجدناه ما حتى البرمويين رزقهم ما شاء الله. لا لا ليك انا؟ ما شاء الله ما شاء الله. هذه الجامعة يا طيب. ما شاء الله. جامعة. هذه جامعتكم. ايوه انا الجامعه الاسلاميه. ما شاء الله ما شاء الله. صح؟ ايوه 22 الوحده؟ ايوه. الجامعه الاسلاميه. من الفرحة ما أقول. بس هي هذه مكتبه صح؟ يعني تخاصيم.